الناس كيفاش قاعدة تخدم بلا كوارث، قاعدين يوسخوا لنا لهنا. وكيفاش هادو هم مستثمرين اللي يدخلوا في الدار كحلة. مبروك عليهم، ماذا بينا نشجعوهم ندعموهم، بصح ثاني كيساهموا. النظافة من الايمان، لازم ينظفوا على الاقل في جوارهم. ان شاء الله. كيفاش؟ او كيفاش باني فوطه كسر له الراي، سبحان الله. او باني لك على الواد ولا او باني على الواد، سبحان الله. ما ديرهاش هذه، ما ديرهاش. جيب واش يسموه، جيب ال chargeur، جيب خبط هذه الاخرى، جيب ال chargeur لهنا، جيب زربع هادو الاخرى، voilà ال chargeur. جيبوهم شحال واسي هادو الاخر، شوفوا قاعد يبني بلا فوطه.